احنا في الفيديو ده هنشوف ايه الستبس اللي احنا محتاجينها عشان ننستول السي بلس بلس كومبايلر للويندوز اوبريتنج سيستم. ننزل عشان نقدر نرن اي بروجرام عندنا كسي بلس بلس بروجرام. محتاجين تو سوفت ويرز هنعملهم انستوليشن. اول واحد هيبقى السي بلس بلس كومبايلر، ده عشان نعمل له انستوليشن هنفتح البراوزر بتاعنا وهنروح للويب سايت اللي هو من gw-w64.org. وهنروح لداونلودز، من داونلودز هنختار المين GW-W64 بيلدز. تمام، بعد كده هنا اهو هنروح للسورس فور بيج، الداونلود المفروض يبتدي اوتوماتيكلي دلوقتي. اوكي، داونلود هنا اهو خلص. وهبدأ اعمل الفايل عشان ابدأ افتح الفايل عشان اعمل له انستليشن. برضه في حاجة مهمة جدا انا محتاج تبقى عارفها، نوع الاوبريتنج سيستم بتاعك ايه، هو ويندوز انت شغال 64 بت ولا 32 بت؟ فعبال ما الانستليشن يفتح عندي بس. اوكي، الانستليشن كده فتح اهو. ادوس نيكست اهو مرة. اوكي، الفيرجن نتأكد ان احنا في الليتست فيرجن. الاركتكتشر انا عايزك تبقى عارف انت السيستم بتاعك 32 بتس ولا 64 بت. نعملها ازاي؟ هتدوش ممكن تدوس ستارت اكس وتفتح settings او سيستم على طول. السيستم هنا هتلاقي ان السيستم تايب في الديفايس بتاعي هو 64 بت اوبريتنج سيستم. اوكي، انا محتاج تتاكد ان هو 64 بت اوبريتنج سيستم فعلا. لو هو 64 بت اوبريتنج سيستم، الانستليشن هنا الاركتكتشر هنختار الاكس 86_64. لو هو 32 بت اوبريتنج سيستم هنختار الاي 686. اوكي، فاحنا هنختار هنا اهو الثريدز والاكسبشن والبيلد فيرجن هنسيبهم زي ما هم، مش هنغير فيهم حاجه. بعد كده هندوس نيكست. الديستنيشن فولدر هو سي بروجرام فايلز من GW64. انا عايزك تشيل كل الكلام اللي بعد كده، احنا خليها دايما من GW-W64 بس. اوكي، هندوس نيكست. هيبدأ هو يداونلود كل النسيسري فايلز بقى عشان انستليشن يكمل. اوكي، كده يعتبر الانستليشن خلص. هدوس فينيش، اتاكد ان هو هيبقى موجود.
هنفتح نفتح فايل اكسبلورر ونروح في السي بروجرام فايلز. اوكي، من جي دبليو 64 من جي دبليو 64 فولدر اسمه بن. عايز اشوف ان جي بلس بلس موجود. اخد اللوكيشن ده كوبي، اعمل كوبي لللوكيشن ده، اروح قافل الاكسبلورر، هاجي هنا تاني هعمل ادوس على ستارت اكس، تمام، افتح سيستم تاني، اروح لاباوت اخر حاجه خالص، وانزل تحت خالص دي ادفانسد سيستم سيتنجز، وجوه ادفانسد سيستم سيتنجز هنا اهو الاقي في الادفانسد تاب في environment variables، كليك عليها، وجوه system variables هروح عند path، دبل كليك عليه، بعد كده اقول له new، وهعمل بيست لللوكيشن ده، هعمل بيست لللوكيشن بتاع البن فولدر اللي موجود جوه المين جي دبليو اللي انا لسه عامل له انستليشن. ادوس اوكي، اوكي، اوكي هنا، هقفل كده. انا عملت انستليشن للمين جي دبليو، بعد كده هفتح وهعمل انستليشن لفيجوال ستوديو كود. بس هحتاج انا اسيرش الاول على فيجوال ستوديو كود. اوكي، فالويب ادرس بتاعه code.visualstudio.com. دوس على داونلود في ويندوز. انا اوريدي كنت عامل داونلود قبل كده، انا هفتح بس اللي خلصان، الاقي كود في ويندوز هنا اهو، نبدأ نعمل الانستليشن بتاعه. accept الاجريمنت وندوس next. اوكي، ندوس next. اوكي، لو انت عايز تعمل ديسكتوب ايتم هتشيك دي، انا اهم حاجه بس ان اد تو باث تبقى موجوده، ان اخر تشيك بوكس يبقى معمول عليها صح، وندوس next to install. اوكي، ندوس finish launch الفيجوال ستوديو كود.
اوكي كده في اس كود اشتغل. نبدأ أول حاجة بس ننستول البلجن بتاع السي بلس بلس. هنكليك على extensions وفي السيرش هنا هو هنكتب سي بلس بلس. اوكي تلاقي هنا سي بلس بلس سي بلس بلس انتليسنس وديباجنج كود براوزنج، هندوس عليها انستول. اوكي فاحنا كده عملنا انستليشن للسي بلس بلس كومبايلر وفيجوال ستوديو كود، ده المكان اللي هنعمل فيه الكود اديتنج بتاعنا وهنبدأ نعمل عليه الرن. كتابة الكود نفسها وتظبيط الانفايرمنت بتاعة الفي اس كود هنخليها في فيديو تاني عشان الدنيا تبقى منظمة.